متتبعين قناة الاطلس، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. مباشرة من السوق الاحد كيكوا الاخوان، تاريخ 10 شهر 8 2025. اخوان السوق عامر، تكلوا على الله نشدو لكم الاثمنه ان شاء الله، وما تنساوناش بال partage وال like للفيديو. الله يجازيكم بخير وتحياتي لكم. مساء الامور. شحال قلتي الوصلة؟ 29 ونص. 29 و500 الاخوان، خروف هاد لانوك مليح تبارك الله. 29 و500، 1425 درهم، 1425 درهم، 29 و500. إيه هاد دخلتات؟ 30 200 باش ماشي ان شاء الله نكتر لانوك عاود نتات الزين تبارك الله. 30 و200، 1510 درهم، 30 و200. ربي يجزيو رزق ربنا، الله يرحم الوالدين. سهل عليك. شحال بانوي؟ شحال؟ شحال تنزيد؟ 20 800. اسخ اللي تبعت ب 20 و800، 1040 درهم، 20 و800 الاخوان، 1040 درهم. الله يسهل الامور ربا. شحال اولدي هادو؟ 27 500. مزيان؟ نعم. 27 و500 الاخوان، 1375 درهم، 1375 درهم. 1300 الاخوان، 26 1300 درهم، 26 1300 درهم. خروف زوين تبارك الله كبير، 1300 درهم. الله يسخر مولاي. ادري شحال ابوي؟ 24. هذا وصلنا 24200 درهم، 24000. تلا شوي المروخي. وهادو 18 18000، 925 درهم، 18000 الاخوان، 925 درهم. 19000، 19 500. تي شي النت تي لانوك هادي 19 500 الاخوان، 975 درهم. وهاد الصغيرات هادي 14 700 درهم الاخوان، 14 11 الاخوان، 550 درهم. شحال في مزيانين؟ 18.